السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو رقم 16 من سلسلة شروحات المادة ديال الميكرو ايكونومي الخاص بالسمستر عام. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله غادي نشرح لكم فيه لا كورب دو كونسوماسيون بري، وغادي نشوفوا لا لوا دو لا دوموند. أول حاجة نبداو بلا كورب دو كونسوماسيون بري. شنو هو لا كورب دو كونسوماسيون بري؟ شفنا la courbe de consommation revenu. قلنا أن la courbe de consommation revenu إمتى كيدار إلا كان عندي الغوفوني كيتغير، يعني الغوفوني change et les prix relatifs كيبقاو كونستون. دابا لا كورب دو كونسوماسيون بري العكس، يعني ان لي بري هما اللي كيتغيروا والغوفوني كيبقى كونستون. دونك لا كورب دو كونسوماسيون بري اي لا كورب et la courbe qui joignent l'ensemble des points d'équilibre successifs lorsque le prix relatif change et le revenu reste constant. يعني شنو هاد لا كورب دو كونسوماسيون بري؟ هو لا كورب اللي كيكون فيه البوان ديكيليبر سكسيسيف، يعني لي بري او واحد او جوج او ثلاثة هادو سون دي بوان ديكيليبر. يعني شنو هادو لي بوان ديكيليبر اللي كنحصلوا عليهم الا كان لي الغوفوني كونستون، يعني الغوفوني كيبقى هو ما كيتغيرش. شكون اللي كنغيرو في لي بري. دونك اون فوا كنغيرو دي بري، دونك كيكون عندي دي بوان ديكيليبر سكسيسيف. هاد لي بوان ديكيليبر كنجي كنجمعهم كيعطيني واحد لو كورب داير هكا سميتو لا كورب دو كونسوماسيون بري. Donc la courbe de consommation prix. Donc la courbe de consommation prix هو la courbe qui joigne l'ensemble des points d'équilibre successifs. يعني point d'équilibre E، يعني أن كل équilibre راه عنده واحد لا combinaison ديال X وعنده واحد لا combinaison ديال Y. Donc كل combinaison مثلا E واحد par exemple عندنا اش دينا مثلا combinaison E واحد، مثلا E واحد، هاد E واحد راه عندها واحد X واحد وعندها واحد Y واحد. مثلا لا كومبينيزون او جوج عندها واحد اكس جوج وعندها واحد ايكغيك جوج. مثلا لا كومبينيزون او تروا عندها واحد اكس ثلاثة عندها واحد ايكغيك ثلاثة. وحنا الا بغينا نحصلو على واحد البوان ديكيليبر شنو كنديرو؟ يعني راه كيكون عندي واحد الغوفوني، ياك هاد الغوفوني تيبقى كونستو. هاد الغوفوني كيبقى كونستو في جميع الحالات، سواء بالنسبه لاو واحد ولا او جوج ولا ثلاثه. نفس الغوفوني اللي كيتغير هما لي بري. مثلا لي بري دو بي دو اكس بي دي اكريك كيتغيروا. يعني مثلا هنايا كنجدو بي دي اكس و بي دي اكريك كيساوي واحد العدد، هنا كنجدو بي دي اكس و بي دي اكريك كيساوي واحد العدد، هنا كنجدو بي دي اكس و بي دي اكريك كيساوي واحد العدد. هنا لو غوفوني كيبقى كونستو جميع الحالات. دونك هنايا باش يشري الكونسوماتور واحد اكس واحد و اكريك واحد خاصو والكود، يعني الغوفن اللي كيستعمل الكونسوماتور باش يشري اكس واحد وايكغي واحد وباش يشري اكس جوج وايكغي جوج باش يشري اكس ثلاثة وايكغيك ثلاثة هو غوفوني كونستون. ولكن لي بري كل اك بوان ديكيليب عندها لي بري هما ديفيرون على البوان الاخرى. الا جينا متسنى هاد لي بوان ديكيليب كيخرج لي واحد المنحنى داير بحال هكا. هذا هو اللي سميتو لا كورب دو كونسوماسيون دي بري. دونك الا شدينا درنا الاسقاط على هاد المنحنى هادي كنشوفوا شنو هو التاثير ديال البري دو اكس على لا كونتيتي دو اكس. دونك نشوفوا شنو هو التاثير ديال البري دي اكس على لا كونتيتي دو اكس. دونك هادي اكس وهادي ايكغيك. كنشوفوا شنو هو التاثير، كنلقاو واحد المنحنى داير بحال هكذا. هذا شنو هو؟ هذا هو لا كورب دو لا دوموند. هذا هو الكورب دو لا دوموند. هذا هو لا كورب دو لا دوموند. دونك دابا المهم عفوا هنايا هنا راه هذا بي دو اكس، يعني الثمن ديال اكس. يعني كنشوفوا الدالات شنو هو التاثير ديال بري دو اكس على اكس. مثلا نشدو واحد النقطه باغ اكزومبل، هاد النقطه هادي نسموها مثلا ا. هاد النقطه ا عندها واحد بي دي اكس مثلا بي واحد وعندها واحد الكونتيتي اللي هي اكس واحد. الا شدينا مثلا واحد النقطه بي، هاد النقطه بي عندها واحد بي جوج وعندها واحد اكس جوج. شكون كنلاحظوا مثلا الا نقصنا من بي واحد حتى لبي جوج شنو كتلاحظوا؟ ان البخي راه نقص، البخي نقص. دونك الا نقص
البري شنو كيتزاد؟ كتزاد لا كونتيتي ديال اكس، والعكس الى البري طلع، الى تزاد لي بري راه اكس الكونتيتي كتنقص. يعني الى البري تزاد شنو كتكون التأثير ديالو؟ راه اكس كتنقص، والعكس الى بي نقص راه لا كونتيتي كتزاد. دونك هذا هو la courbe de la demande de x. ها هو la courbe de la demande de x. دونك شنو هو la courbe de la demande de bien x؟ هو واحد la courbe اللي هو décroissante تناقصي. ها هو montre qu'à mesure اللي كيبين لينا que le prix augmente la quantité demandée de bien x diminue. إلا زاد لي لي بري، إلا تزاد لي بري راه لا كونتيتي كتنقص. إلا تزاد لي بري لا كونتيتي كتنقص. واحد لا كورب دو كرواسونس. إن لا دوموند يعني أن تزاد لي بري كتنقص لا كونتيتي دوموندي. المهم عندنا دابا هو لا لوا دو لا دوموند، إنونسي دو لا لوا دو لا دوموند دان بيان إكس. شنو هاد نبداو بلي زيبوتيز ديال هاد لا لوا. La demande d'un bien est influencée seulement par la variation de son prix. دوموندي واحد البيان كي هذا غير ايبوتيز فرضيه ديال هاد لا لوا، ديال هاد لا لوا هذا. يعني ان لا دوموند ديالك كتاثر فيه غير لا فارياسيون دو سون بري. يعني البري تزاد ولا نقص. الا تزاد لي بري لا كونتيتي دوموندي كتنقص، الا نقص لي بري لا كونتيتي دوموندي كتزاد. لي زوتر فاريابل ريست كونستون. لان شنو هذا في هاد لا كورب دو كونسوماسيون بري قلنا بان الغوفوني كيغيست كونستون. شنو اللي كيتغير هو لي بري. دونك لي زوتر فاريابل ريست كونستون. Donc, je n'ai pas des hypothèses. C'est la première hypothèse. Deuxième hypothèse, le consommateur est rationnel. Le consommateur est rationnel. Reste rationnel. Le revenu ديالو بقى constant. وتزاد لي بري. دونك شنو اوتوماتيكمون راه لا كونتيتي دوموندي غادي تنقص. مثلا باغ اكزومبل واحد الكونسوماتور عنده واحد 100 درهم. 100 درهم. هذا هو الغوفوني ديالو. كتساوي 100 درهم. الغوفوني ديالو ديما كيبقى كونستون، ما كيتغيرش. بهاد 100 درهم مثلا كان مولف كيشري مثلا 10 من اكس، 10 من واحد البيان اكس بهاد 100 درهم اللي عنده. وفي ذاك الوقت بي لي اكس كنساوي 10 درهم. دونك نقولوا هذا مثلا تي واحد في تي زيرو. في تي زيرو شرا 10 من اكس، 10 في 10 هي 100 درهم. دونك شرا 10 اكس، الثمن ديال الاكس هو 10 درهم. جينا مثلا في تي واحد، تي واحد بي دو اكس نقولوا طلع مثلا ولا 20 درهم، والغوفوني ديالو باقي هو. واش يقدر يشري 10 من اكس ب 20 درهم؟ نو، ما يقدرش. شحال يقدر يشري؟ يقدر يشري غير 5 من اكس، 5 من اكس. دونك هذا هو قلنا ان الا بقى الغوفوني كونستون و لي بري تزاد راه لا كونتيتي دوموندي كتزاد. ها هو البري تزاد ولا كونتيتي دوموندي نقصات. قلنا الدوزيام ايبوتيز هو كونسوماتور راسيونيل. كيفاش كونسوماتور راسيونيل؟ يعني كيدير كالكيل، تزاد لي بري راه كينقص لا كونتيتي ديالو، زاد نقص لي بري راه كيزيد لي كونتيتي ديالو. دونك هذا هو الراسيوناليتي، يعني كيفكر بعقلانيه. زاد ليه لي بري كيشري لا كونتيتي اللي يقدر عليها بالغوفوني ديالو. لي بيان سون بارفيتمون ديفيزيبل اي هوموجين. يعني هادوك لي بيان اكس و ايكغيك ساهل اني نقسمهم. مثلا زاد ليا لي بري ديال اكس ولا بري ديال ايكغيك، كندير دي كالكيل يعني ساهل نقص مثلا من اكس ولا نقص من، يعني ساهل ديفيزيبل اي هوموجين. يعني كاين واحد التجانس منهم. نقدر مثلا الا زاد البري ديال اكس و ايكغيك، انا كنشوف الاسونسيال عندي مثلا هو اكس، نقدر نسمح في ايكغيك ونمشي لاكس. لو كونسوماتور اي بارفيتمون انفورمي. يعني ان الكونسوماتور راه ديجا كيعرف ان لي بري تزاد. ها هو عرف ان البري ديال اكس راه تزاد، دونك اوتوماتيكمون راه كينقص لي كونتيتي ديالو. شوفوا دابا الانونسي دو لا لوا دو دوموند دي بيان اكس. شنو كيقول هاد لا لوا دوموند؟ لا كونتيتي دوموندي دان بيان اكس ايت اون فونكسيون ديكرواسون دو بري دو سو بيان كي كتساوي اف لي بي لي اكس. يعني ان لا دوموند، لا فونكسيون دو لا دوموند هي فونكسيون ديكرواسونت ديال فونكسيون ديكرواسون ديال، ها هي فونكسيون ديكرواسون. ها هو لا كورب ديكرواسون دو بي دي اكس. يعني ان كي لي اكس كيساوي اف لي بي لي اكس. يعني شنو هو الفاريابل المتغير؟ هو بي دو اكس، يعني البري دو اكس. يعني فونكسيون كرواسونت. يعني شنو يعني فونكسيون كرواسونت؟ يعني الى تزاد
لي بري لي كونتيتي كتنقص، الى نقص لي بري لي كونتيتي كتزاد. يعني افيك اف بريم لي اكس الاشتراك ديالها كتساوي اصغر تكون نيجاتيف. الى استقينا اف لي اكس هاد اف بي لي اكس كنلقاوها نيجاتيف. غنشوفو دابا لي زيكسيبسيون دو لا لوا دو لا دوموند. يعني شنو لا لوا دوموند؟ قلنا لا لوا دوموند كتكون واحد لا غولاسيون اللي هي décroissante et négative et inverse entre le prix d'un bien et la quantité demandée. إلا زاد le prix de X راه la quantité كتنقص، إلا نقص le prix de X راه la quantité كتزاد. دونك شوفوا شنو هو لي زيكسيبسيون ديال هاد لا لوا دو لا دوموند. هاد لا لوا دو دوموند راه عنده دي زيكسيبسيون. غنشوفوا ما هاد لي زيكسيبسيون. لي زيكسيبسيون دو لا لوا دو دوموند، أول حاجة l'effet de Veblen. L'effet de Veblen. شنو هو l'effet de Veblen؟ pour les biens supérieurs يعني les biens du luxe. Diminution des prix entre la diminution de la des quantités demandées. Les biens du luxe. Les biens du luxe هما شي حاجة اللي هي غالية بزاف، مثلا شي فواتير الثمن ديالها كبير، مثلا الذهب، الألماس، هادشي لي بيان دو لوكس، شي اوتيل 5 ايطوال، هاد لي بيان دو لوكس إلا نقص الثمن ديالها بالعكس نورمالمون يزيد على حساب لا لوا دوموند، إلا نقص الثمن ديال لي بيان راه خاص لا كونتيتي دوموندي كتزاد. ولكن لو بيان دو لوكس سي ان اكسيبسيون. علاش؟ لان البيان دو لوكس اون فوا كينقص الثمن ديالها لا كونتي دوموندي كتنقص، لان لي بيان دو لوكس راه كتمشي كيخصها غير واحد الناس هما اللي كيشروها، غير الناس الاغنياء. مثلا داك السيد اللي هو غني عنده فلوس بزاف كيشوف ان هاد الحاجه نقصت الثمن ديالها ما كاينش غيشريها. علاش؟ هادي ماشي اللي غلا منها، لانه بالنسبه ليه الحاجه المزيانه هي الثمن غالي. دونك هذا هو البيان دو لوكس. البيان دو لوكس هو ليكسيبسيون ديال لوا دوموند، هما لي في دو فيبلين. يعني الحاجه لي بيان دو لوكس ولا بيان سيبيرور اون فوا كينقص الثمن ديالهم راه كينقص لا كونتيتي دوموندي، والعكس الا تزاد الثمن ديالهم راه كتزاد لا كونتيتي دوموندي. النوع الثاني هو ليفي دو جيفان. ليفي دو جيفان بور لي بيان انفيريور. بور لي بيان انفيريور دوك لي بيان اللي رخاص بزاف، شي حاجه رخيصه، شي حاجه تافهه رخيصه. diminution des prix entre la diminution des quantités دوم. لي بيان انفيريور تا هما نفس الشيء بحال لي بيان دو ليكس، الا نقص الثمن ديالهم ما تيتسوق لهم حتى واحد. علاش؟ لانه عاد يمشي محسن منها، يمشي محسن منها. سوسون دي بيان انفيريور انا كان مفروض عليا انني نشريهم، اون فوا كنقص الثمن ديالهم كنخليهم كنمشي لشي حاجه اخرى. عندنا اوسي لا ديزانفورماسيون سيغ لي بري. Si le consommateur a une mauvaise information sur le prix. شنو قلنا في l'hypothèse؟ l'hypothèse خاص le consommateur est parfaitement informé. يعني خاصو يكون عارف لي بري، ان لي بري نقصوا ولا تزادوا. تنتصوروا دابا ان الكونسوماتور ما عرفش ان لي بري تزادوا ولا نقصوا. دونك هنايا هذا ما غاديش ياثر ليه على لا دوموند ديالو. ما عرفش ان لي بري ديال اكس تزادوا، مثلا مشى هو مولف كيشري ما عرفش ان لي بري ديال اكس نقصت، هو مشى شرى نفس لي كونتيتي ما عرفش. دونك هذا ديزانفورماسيون دي بري. اخر حاجه لي في دو سبيكيلاسيون. لي سبيكيلاسيون هو المضاربه، يعني دوك الناس اللي كيشريو لي بيان باش السوق السوداء يعني يخليهم حتى الوقت اللي ما تيكونوش وعاودوا يبيعوهم بواحد الثمن غالي. هادو واخا الثمن يتزاد ولا كيف ما كان عاد يشروهم عاد يشروهم. دونك هادو لي سيكسيبسيون ديال لا لوا دو لا دوموند. المهم سالينا الشرح ديال هاد لا كورب دو كونسوماسيون بري او لا لوا دو لا دوموند. ان شاء الله الفيديو المقبل غادي نشرح لكم الالاستيسيتي، جميع الانواع ديال الالاستيسيتي، وعاد نشوفوا ايضا واحد الابليكاسيون ابخي فيديو اخر كيفاش كنحدوا لا فونكسيون دو لا دوموند وكيفاش كنحسبوا لي زيلاستيسيتي في جميع الحالات اللي كاينين. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست. ما تنساو انكم تابونا في لاشين ديالي ان شاء الله باش لكم ديما الجديد ديال الفيديوهات اللي كندير. واتمنى انكم فهمتوا هذا الفيديو، والى اللقاء في الفيديو القادم باذن الله تعالى.